السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شكرا من كل قلبي اللي دعمني، وشكرا على اللي ثبت حسابي بقناته. أنا جدا ممنونة منكم. هنا تعالوا ويانا، راح نسوي مقلوبة دجاج. مثل ما شفتوا خليت الدجاجة وحمرتها، قصدي عرقتها. وهنا البهارات، عندي بهارات صفرة وبهارات مرقة وبهارات مشكل، وهنا بصل عندي وثوم وورق غار ودارسين وش اسمه و نسيت هذا كان مسمار راح عن بالي، قرنفل وقرنفل حبايبي وقرنفل. هسه توني ذكرت، دائما انسى لمن ادقق بالفيديو والمعاني الا اذكره. احجونا شلونكم بهالترابة هاي؟ احنا صارنا يومين عواصف والترابة ما خلت عليه حالنا حال، ونظفنا البيت ورجعنا وكل ساعة نغسل، قلنا يا الله راحت، نقعد نلقى البيت مترب. بس شو نسوي، هذا الصيف بعد جانا، احنا راح نتعود على هاي يومية، اذا مو يومية بين يوم ويوم التراوة. احجونا شلون الجو عندكم؟ هم ترابة نفسنا احنا بالناصرية ترابة الدنيا. وهنا نرجع لطبختنا. هنا ذبيت البصل والورق غار والدارسين وخليت زيت. وهنا راح اذب البهارات، وعندي بهارات دجاج وبهارات من هاي الصفرة ومشكلة ذبيت عليهن، وهيل، وعندي نومي، هاي برمضان اشترينا هواي وبقى من عنده، فقلت خلنا اوخر الفصم عنه الفصم واسوي بهارات. ثرمته طحنته بالهاي محضرة الطعام، بس والله من اخلي على التمن لو على المرقة الطعم خرافي. وحتى هاي المقلوبة ومن سويتها والله والله انتم ما محلفيني، الطعم يخبل. وهنا خلصت طبختنا، وهاي هنا استوى الدجاج، فشوية واطلعنا. والرواح اشتعلت بالبيت. هنا أنا عندي بوتيته وباذنجان وطماطة وبصل. هنا راح اسوي التمن، اطبخ التمن. انا هيك اطبخ بشعرية لان ما احب انه بدون شعرية، وراح اقلي المواد. وهنا قليت هنا جاي اراويكم بالتمن خلص. قليت البوتيتا وقليت الطماطة، خليتها ببرص الجدور، وقليت البوتيتا والباذنجان. وهنا بديت اصفط بيهن مثل ما شفتوا. وسهمكم ألف عافية. إذا أنتم أول مرة تشاهدون قناتي لا تنسون اللايك والاشتراك بيها على مود تكبر عائلتنا بيكم. وأتمنى مشاهدة الفيديو للأخير، لأن هواي بنات يعلقن بالبداية والفيديو بعد ما شايفاته كله. أتمنى تشاهدون الفيديو للأخير، وإن شاء الله يعجبكم محتواي وقناتي، إن شاء الله تعجبكم، وإن شاء الله راح نتطور. هم أطور تصويراتي وفلوقاتي، ما أبقى هيجي. بس أنتم أنا محتاجة دعم من عندكم، محتاجة الدعم. أتمنى تشاركون فيديوهاتي على الأصدقاء والأحباب، واللي يشوف قناتي وقناته صاعدة بيها 1000 مشترك، 2000 مشترك، 3000 مشترك، ليش ما يسوي القنوات الصغيرة؟ يسويها. تثبيت للحساب بالمنتدى. والله أنا هواي بنات يعطيهن العافية ويحفظهن، من طلبت منهن هذا الشي ما ردني، بس المشاهدة، بس أعتب على المشاهدين ليش ما يشاهدون فيديوهاتي. ونرجع لطبختنا. هنا أنا خليت البصل، سويت هيك حلقات وقليته، وخليت طماطة بالجدر، والبوتيتة هيك سطرتين حلقات سطرتين. بشرونة السادس الابتدائي منو نجح منو بعده. احنا والله بعدنا، لأن دز المدير قال بعدهن ما مصححين الكتب، ما أدري الشهايد، فاصبرونا إن شاء الله يومين ثلاثة، وإن شاء الله النجاح والتوفيق لطلابنا، وما بقى شي إن شاء الله، ما بقى شي ونخلص من هاي المحنة ونخلص من الامتحانات. أعتقد الثاني والثالث بعدهم جاي يمتحنون بعد، ما أدري أعتقد. وهنا أنا قليت البوتيتا، قصدي سطرتهن هنا مثل ما تشوفون، وراح أجيب التمن وأخليه. اكتبونا بالتعليقات شنو المحتوى تردون أسوي لكم. وهاي هنا قليت الدجاج وراح أخليه هنا مثل ما شفتوا. بصراحة كلش كلش حبيت هاي الطبخة وسهلة، ما أراد لها شي همه. والله أنا ما أريد، ما بيها حيل، متكاسلة على قولتهم. بنتي قالت ماما أنت قاعدة ليش ما تسوين للعشاء هاي الطبخة كب مقلوبة؟ قلت إن شاء الله. فرحت للثلاجة لقيت بها نص دجاجة، قلت خلنا أسويها. وهو العشاء هم تحتارين بالعشاء وبالغداء شو تسوين. والله برمضان ايش حالاته، يجي الخير وما تدرين بيه منين اجى وصار على السفرة. أتمنى تشاركونا ويا طبخاتكم. خليكم ويا الفيديو.